السلام عليكم، ازول في اللون. يمكن 27 شهر 5 2023 يوم السبت. غادي ندير واحد الفيديو شوية قصير. كنت باغي ندير الشورت، ولكن ما عندي جوج مواضيع وخاصني الوقت، خاصني اكثر من 4 ولا 5 ديال الدقائق، وغادي نحاول نسربي بالزربه. افتتح النجم العالمي روبرت دونيرو الخميس فندق فاخر نوبو بمدينة مراكش، نوبو اوتيل مراكش، مرفوقا بشركائه الياباني الشيف نونو ماتسوهيسا والمخرج الامريكي ماير تايبر. فين؟ في مدينة مراكش في المملكة المغربية الشريفة. في نفس الوقت اعلن والي وهران ب غادي قال لك غادي يصوبوا واحد statue، واحد التمثال الامير عبد القادر ب 120 مليار. حنا تنبنيو في les hôtels مع les grandes stars في العالم، وهما تيبنيو في les statues رموز الذل والانبطاح. علاش انا تنقول لكم رموز الذل والانبطاح؟ امير عبد القادر هو اللي عطى واللي استسلم لبيجو وحليه الجزائر وقال له خذها من بعد العثمانيين، حيت هو اللي كان يعني كان بالنسبة لهم مقاوم. وفي نفس الوقت مشى وبايع نابليون 3 وباس ليه يديه، وهذا الشيء تاريخي وماشي انا اللي تنقولوا، هادو اساتذة ديال التاريخ في دولة بوسعاده اللي تيقولوها. انا تنقول لك واحد القضية، العقدة اللي عندهم هو الدل عندهم في الدم. من نهار كانوا العثمانيين كانوا هما مدلولين عند العثمانيين، كانوا عبيد، ما كانش شي واحد تيديها فيهم، donc بقاو عبيد. ومنين جاو فرنسا بقاو عبيد، حتى اكبر شخصية عندهم هي امير عبد القادر كان مدلول. واللي مضحك في القضية هو اي واحد كيبقى يقول لك انا راجل انا راجل انا راجل، عرفوا في الداخل ديالو انا شواكره، حنا شواكر، حنا هادي، عرف انت راه ما شاكور ما راجل. بحال شي واحد تيقول لك شي انا راه معقول، شي متي كثر عليك شي انا والله حتى معقول، عرف انا، عرفوا انت هذاك راه اكبر ولد الحرام. بحال هادو اللي تيبقى يقول لك انا راجل انا راجل، عرفوا بان اكبر مدلول وبايع حنكو ومسروح وبهيمه كما قال لهم الطعرجي. المضحك في القضية اللي ضحكتني بزاف، هما قال لك اسيدي بغاو يديروا اطول، حيت حنا دابا تنديروا اطول immeuble، اطول هذا في افريقيا وبرج في افريقيا، هما بغاو يديروا اطول تمثال وبغاو يفوتوا ديال البرازيل، بغاو يفوتوا ديال البرازيل ب 3 متر. تيسحاب ليه الا فاتوا البرازيل غيدخلوهم البرازيل البريكسيت. البرازيل قالوا لكم ماشي ديروا لنا اكبر تمثال، ديروا احسن اقتصاد واحسن صناعة، ما عندكمش الصناعة ما تقدروش تدخلوا للبريكس. ما بغاش تفهموا لهم دماغهم، تيسحاب لهم الا فاتوا la statue ديال ال Christ اللي كاينه في البرازيل، راه البرازيل غادي تحن عليهم. الموضوع الثاني هو القضية ديال ديما فوران، ديما الفضائح فوران، ما عرفتش علاش، يمكن حيت قريبه للمغرب. الجمارك الاسبانية القت القبض على 350 كيلو ديال الكوكايين كانت غاده لين الوهران. انا يسحب لي ولد تبون سالا الخدمة منين ولدو رجع، ما ولد كذبون، منين ولدو من با رجع رئيس، قلت انا راه صافي راه غادي يكون ارتاح، مشى يدير les affaires ديالو، ساعة هو باقي خدام في الكوكايين. 350 كيلو ديال الكوكايين اللي جاية من البرازيل. بغاو يخدموا مع البرازيل، تيقولوا لهم البرازيل الاقتصاد، هما تيديروا الكوكايين. سبحانك يا جليل. اذا 350 ديال الكوكايين a été saisie en Espagne، شدوها غدا الوهران جاية من البرازيل. شميت ريحه انا ولد كذبون تما وتبون باغي مسخوط خدام، ما بغاش يريح، ما صحابي غيعفو عليه الله ملي غيرجع باه رئيس وغادي يدير لاباس بالناس، في غادي يدير des affaires اخرين. ولكن كل خليه ديال مو الشعب الكرغولي ورك على ابوه الدل والانبطاح في الدم عنده. وديما عاش الملك، الله الوطن الملك. الصحراء المغربية ما بقيناش نقولوها لان صافي تاكدنا. سير انا جاي.